رأيته جديدا في منامك، خبريني عن ذكرياتك. لا تقولي إنني ما كتبت قصيدة بجوارك، اقرأي أفكاري واتركي عنك الكلام، واسمعينا وأسمعينا قصيدة انتفت صهوة الشوق. فمرحبا بشاعرة سبو معنا اليوم تحت تصفيقاتكم الأستاذة خدوج الساكت. فمرحبا بهذه الشاعرة الناضلة الجميلة. سلام الله عليكم جميعا. شكرا نادية النبية. صرح عبقر. شقيقة الصخر تماضر، شقيقة الصخر تماضر أسيفة النساء خناس. من صبري يستعير نسلك الجلد، ومن دمعك يعيرني نبعا يفيض أدمعا تذيب الكمد. سادة الحف والتجلي، سادة الحف والتجلي، ها طلائع الليل نابها الإحن واحتفال الذئاب. موسم تصدع جسور لا منتهٍ، حين تكبر غيوم القلق تطرد طفح الألق. تغتال دفق مروج الضياء الأخضر، وصهيل العواصف المكسور يباغت الإشراق الرابض في انبثاق الدهشة. يقود الغيم صوبي وأنا أزرع خبزا للأطفال، يقود الغيم صوبي وأنا أزرع خبزا للأطفال، وأروض المزن كي تظل حبلى وتترك بعض فسحة لتنساب ضفائر الشمس وتشتعل روائح العشق والانتماء في جسد تبرعم من تراب الوطن. يرتفع الشوق به يعلو الشغف، يجاوز ضوضاء الريح النائحة. ساعتها أدخل المخاض، أحطم قيود الضجر، أسهارها قصائد محرورة، حروف الحلم فيها تعانق الرؤى، تسامر الثريا، تغازل قلق الفجر قبل أن تستيقظ من رقدتها الجداول. تسخر من فوضاي وترقب سكوني، حين لج السؤال يغرقني في هموم قوم شقيت بها، تقلقني وتحرم بي صهوة الليل الداجي، تحرم بي صهوة الليل الداجي في طريق وعر المتاهة، في طريق وعر المتاهة غاب عنه القمر. أعاود إحكام الزمام مهماز قصيدي. الليل زمهرير والسحائب بزلت بطونها لتنهمر نجوم تغسل سنابك الحرون. تقفو أفكارا شاردة تضرم الظنون قبل أن يضيء آخر النفق صوب خلوة تناجي المهجور البعيد، مبحرا في وحشته كي يعود من حدائق الظن وغياهب الجراح العميقة لأمة عريقة. ولا الأمر عنها، أتعبتها الفجاج كي يملأ حياة ترتدي بياضها، تقارع الصمت، تطلق امتدادها، تفتح الكوى، يورق اللهيب، تعبر، تضيء، تخبو، تسقط. شكرا. لك غاليتي خدوج الساكت، وأكيد لن تسقط الكلمات ولا الألحان.